الكابس تاعنا هذه وقهوة قهوة تاع الصباح جاية صفراء، راك فاهم، مدباله. هذه قهوة وتوفيق غادي يضرب افري فريس. صحيت خويا محمد. على بالكم توفيق كي يدير في القهوة يقول لا صاي، ها جاب لك كاس، يا بركة هنايا، صاي صاي، لا شرب الكاس خير لك، اشرب الكاس اشرب. توفيق قلت لكم كي يحب القهوة toujours ي demander كاس، يجيب له في القرعة يقول له توفيق لا جيب لي الكاس، يشرب في الكاس. يا حسين هاولي قرعة والكاس انا هما سبابي يا ناس، قرعة والكاس انا هما سبابي يا ناس، ديما معمر الراس والوقت يمر عليا، ديما معمر الراس والوقت يمر عليا ابني عمي. très belle chanson تاع الشيخ النعام، سلموا عليه من هذا المنبر. اوه هذا والدي. Bon غادي نتقهووا et après نفوتو شي حسين rue du Soleil، ايا ندخلو للدار. الحاج توفيق عطشان حمام. دي زاد هذا وين تقهوينا، غادي نفوتو عند حسين بوخفاف في rue du Soleil، نديو ليه شوية تاع فاكهة ومن بعد نعاودو نولو مع طريق النجاح et après ندخلو للدار. امنوني راه دروك، راه الساعة وشي شهر، راه قريب 12، راه 12 غير 10، راه شوية هبوب السم، راه خير من قبيلات النسمه، راه خير من قبيلات تاع الصباح. الصباح كان الحمان اكثر من دروك. امن ولا لا تؤمن؟ parce que علاه راه شوية تاع الهبوب الصباح. لا الصباح الطقس كان لا هو لا والو. شو دروك شوية راه الشجر راهم وقت يا خويا الحمان. رانا داخلين ال marché تاع rue du Soleil، راه 12، رانا retard زعما ما غادي نلقاو والو. هنا يبيعوا الحوت. طلعت تيتوار توفيق اطلع. ما شاء الله c'est un marché sympathique تاع سونيلاك. هنا كلش كاين، كاين الحوت، كاين الخضرة، الفواكه، كلش كاين. كاين ثاني واحد يبيع الحوت هنايا، كاين زوج ولا ثلاثة يبيعوا الحوت هنا. ها خونا حسين هنا en face ليكم. ها marché تاع سونيلاك، راكم معنا دائما. هيا توفيق. انا عند حسين خونا. نكتارينيه. هذا فتيتيح دو شوية فتيتيح. حسين صباح الخير. كي صبحت غاية؟ هكذا شوية. انا ثاني كران ما جيتش بكري. عنده شوية تاع تفاح حسين. شحال تفاح حسين؟ تفاح 16. 16. ايه. روح عنده شوية تفاح توفيق، روح تفاح تاع البلاد هذا. تفاح تاع تسالة. تسالة يجي طويل. رقبته طويلة. افتتاح توفيق ما تخيرش معايا افتتاح 16000 داير الكوليسترول. لا انا نبغي الافتتاح. حسين دو بنان، شحال راه بنان؟ طيب زمنا هذه حسين. السلعة ما كانش بالي قليله. لا اليوم ما جبتش بزاف. والله معليش. المهم دائما وابدا مع حسين. ها كاينه السلعة ما كاينش السلعة. خويا كاروت كلشي شحال؟ 44. 37 27 22. شاب دير خير. ها شنو هذا؟ ها شو الساشيات؟ ما تعرفش؟ لا راه باغي sachet، عطيني sachet قال لك. يطرطقت هذه. وحدك؟ باغي يطرطقها وحده. 25 واحد 22 ما تعرفش. حسين الله يجازيك. هيا غدا باذن الله. الله يحفظك حسين. صحيح شتا؟ ما يعرفش والو. الله يحفظك حسين. حسين تشينا هذه عنده شوية تشينا. واه ندو نعصروها هذه. عطيني شوية sachet نعمر شوية ونعصروها خويا. حيت تشينا نعصروها هذه خير من limonade وخير من ال jus وخير من هذاك رامي خير من هذا السكر كاع. وهذه ندوق 2 كيلو بعدا من اللي تنخسر 14 mille، 2 كيلو 30 mille. خير ما تشري قرعه تاع رامي. شو تشينا هذا العام حتى ال mois de juillet، رانا 1er juillet وراه كاين تشينا، فهم والو. voilà خرجتو تفاح. العنب تانيك حاضر. شوف حسين هذه هذه تحصر، هذه خير من حلوة. انا نحصرها خير من نشري limonade naturel. حسين بارك الله فيك، صحيت خويا، نهارك مبارك. روح تشوف شوية تاع بطاطا عند اختنا هنايا. عنده شوية تاع بطاطا عند اختنا هنا. السلام عليكم، يعاونكم، صباح الخير. صباحتي ماذا؟ صباحت خويا غاية، لاباس؟ غاية لاباس الحمد لله، الله يحفظكم. شوية تاع بطاطا نديرو بيضة. واه دار حتى كي جات ديري. واه صح بطايطوس. ندير البطاطا، les DZ يموتوا على البطاطا. سلموا على الناس معسكر. البارح قلت متى ديت لهم بطاطا، ديت صافي واحد 3 jours ولا درتها purée تاع كي جات بيضة. ندير البيضة شوية بطاطا طوماطيس عندنا، ندير شوية بالك شوية فلفله. voilà ها بطاطا ها بصوالحنا. مازال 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 ما راحش البحر. قول لها رانا قراب، رانا قراب. ها قرا في الشير. لا كنت مدخله في الشير، كنت مدخله. واه عنده شوية فلفله. الصيف غير حاجة خفيفة. فلفله هاي 12 mille، فلفله منا 12 mille، منا 12 mille. عنده شوية فلفله. بسم الله وما شاء الله. 12 mille. الفلفله شوية حمراء. نبغي نخلط انا توفيق المحيرقات. واه زيت شندو قروم. اخويا je préfère القروم على الخيار. دي وحده كبيرة خير. توفيق deux maïs. ايه زوج تاع maïs. ما شاء الله عند اختنا ثاني نكتارين اللي ما لقيناهاش عند حسين غادي ندوها عند اختنا هنايا. كاين تاع 30 وكاين تاع 25. هادي تاع 25. Pêche plate 35 000. هيا ندوب نبدلو شويه. توفيق يبغي les pêches plates. هيا بسم الله وما شاء الله. والله مش ترى عندها اختنا تاني عندها الفاكهة ما شاء الله. ما راش عندنا. كاين راه كاين الاحمر فوق الاحمر. Pêche plate. توفيق قلبت لنا رسانه بهذا تاعك توفيق. Voilà شوية pêche plate. كاين برقوق تانيك ما شاء الله، كاين الخوخ، كاين التفاح الاحمر الابيض. ما هذا حتى تفاح. ندير شوية من هذه تاع 30. ايوا ندير شوية من هذه. هوب ديرو هنايا ومن بعد تحسبهم لنا وسايد. طيب هي اي هيا روح شوف نوزنو توفيق. روح دلع بطيخ. شحال راه الدلع كيلو؟ ما شاء الله. شتاه كيما اللي كاين البطيخه هو راه 12000 12000. كاين بلا pièce 15000. 15000 ما شاء الله. هيا روح توفيق روح. ايوا عنده صوالح هنا توفيق. عندنا هيا روح توفيق. ايه أربح طبعا للسيد الدلاعة فيها واه لا صار نخليكم هنا ويخدم معكم هنا. صح جمعتهم جمعت الكرسي جمع. صح جمع عليها جمع بلا ما رحنا جمع. دوق دوق يا دوق دوق. ايوا بابا.